مساء الفل. ريال مدريد وإليتش، عارفك هتقول لي يا تكتيكان ورايح تسيب مباراة مانشستر يونايتد وتوتنهام، واليونايتد فاز بهدفين وكانت تكتيكات قوية ما بين إريك تين هاج وأنطونيو كونتي، بدلا من إنه ريال مدريد يعني فريق من طرف واحد. ما تقلقش يا صديقي، إن شاء الله تحليل مانشستر يونايتد وتوتنهام ينزل صباح الغد. تعال بقى معايا نشوف ريال مدريد إزاي فاز بثلاث أهداف، مع العلم اتلغى له كمان ثلاث أهداف ولكن كانوا بداعي التسلل. هنتعرف مع بعض ازاي الريال كان بيلعب مع الكرة، وايه هي كانت نقطة ضعفه واللي مستمرة من بداية الموسم. تعال معايا نبدأ بأول شيء، وهو ريال مدريد مع الكرة في مرحلة بناء الهجمات تحت ضغط إليتشي لما كان بيخرج من ملعبه ويضغط بخمس ست لعيبة بعد الريال ما يجذبه لمنطقة معينة، كان الريال بيبدل اللعب من جهة الزحمة، جهة الكرة، جهة الضغط. هنا الجهة اليمنى بتمريرة من كارفخال عند ديفيد ألابا وروديجير، ثم الفريق ينتقل بالكرة. هنا لعبة أخرى، وزي ما أنت شايف الريال بيضغط عليه بثمان لعيبة على جهته اليمنى عند مودريتش وكارفخال وتوني كروس. فهنا توني كروس بيعمل إيه؟ بتمريرة على طول بيبدل عند روديجير، وبما إن هنا ديفيد ألابا مضغوط عليه وفينيسيوس كذلك، فهنا روديجير لاعب قادر على حمل الكرة، فوصل بيها للربع الثالث من الملعب علشان يمرر لكريم بنزيما بين الخطوط. هنا بقى ريال مدريد وهو مع الكرة اثناء الاستحواذ، كانت السلبيه الاولى انه الفريق بيستهلك اكبر عدد من اللعيبه تحت الكرة، والحقيقه تقدر تقول على ده استحواذ امن، استحواذ اقتصادي، في ان انت يعني بتستهلك اكبر عدد من التمريرات، بتضيع وقت شويه. المهم انك عايز يعني تمرر المباراه وتمرر الوقت في المباراه بدون ما تتعب كتير، علشان طبعا تقدر تواصل في كل البطولات. زي ما انت شايف هنا خمسة تحت الكرة في المستطيل الأحمر، وخمسة فوق الكرة ضد 10 من فريق إليتشي اللي بيدافع بالعشر لعيبة، وفي خماسي بعرض الملعب، رودريجو فاتح على الخط، فإذا فالفيردي في أنصاف المساحات اليمنى، بنزيما مهاجم وبيدعم في منطقة الكرة، مودريتش هو اللي في أنصاف المساحات اليسرى، لأن في غيابة شاوميني في الشوط الأول شفنا كروس هو اللي هنا بين قلبي الدفاع ميليتاو وروديجير، في حين فيدي فالفيردي هو الوسط الايمن مكان مودريتش، ومودريتش بدل في المكان الوسط الايسر مكان توني كروس. وهنا طبعا تبديل اللعب علشان تبحث عن مواقف واحد ضد واحد عند فينيسيوس جونيور في الجهه اليسرى. وهنا كان ريال مدريد بعد استحواذ سجل هدف فيدي فالفيردي، ثم بعدها الفريق تراجع شويه، وزي ما انت شايف هنا بالعشر لعيبه، فيدي فالفيردي في الجهه اليمنى وخلفه كارفاخال، ودفاع خماسي 5-4-1، وفينيسيوس ملتزم وبالتغطيه مع زمايله امام ديفيد الابا في الجهه اليسرى، ومودريتش وكروس بين الخطوط. الريال بعدها لما الكره بتجيله بيستحوذ عليها، وظهر بقى هيكل انت بتقدر تقول عليه يعني او تسميه الاستحواذ الاقتصادي، اللي هو انت بتستهلك وقت كبير على الكره، وفي لعيبه كتير بعرض الملعب، وبتحاول ان انت تلعب بعرض الملعب من جهه لاخرى. لكن المشكله اللي دايما بقول انه لما ده بيحصل بتتعرض لبعض المشاكل، واللي منها اول شيء لو انت فقدت الكره، فانت بما انك خطوطك متباعدة فهنا هتتضرر من الخصم، ولكن بقى على حسب حالة الخصم بيكون حجم الضرر. يعني إليتشي مش هو مانشستر سيتي أو بايرن ميونخ أو ليفربول، الفرق اللي هي سريعة في عملية الانتقال بالكرة وتحريكها لملعب الخصم. فهنا شوف اللقطة الأولى زي ما أنت شايف في الدقيقة 15 والثانية 37، توني كروس طلعت منه تمريرة فاتقطعت، فهنا إيه مفترض الخصم على طول، لكن أخذ وقت على الكرة، فمن الثانية 37 للثانية 51. وهنا هتلاقي ريال مدريد عنده خلل ونقطة ضعف دفاعية، وهي ان التمركز ما بيبقاش افضل حاجة في الربع الاول والاخير من الملعب. فهنا في اربع لعيبة على روديجير وديفيد الابا، ولكن الراجل عمل عرضية سيئة فكانت هنا لتوني كروس. هنا لعبة اخرى وفي الدقيقة 54، يعني ايه بتوقيت اخر، ريال مدريد باستحواذ اقتصادي، اللي هي اللعيبة بتحاول تبعد عن الخصم، يبعدوا بالكرة عن الخصم، يستهلكوا وقت على الكرة، فالوقت ده يسمح لهم بايه؟ يسمح لهم انهم يعني ينهوا المباراة بدون ما يتعبوا. في الدقيقة 58 برضو نفس الشيء، والخطوط متباعدة، وتقدر تقول عليها صينية اقتصادية مش صينية هجومية. هنا بقى بداية الهدف الثاني لريال مدريد، عينك على فيدي فالفيردي. فيدي فالفيردي هنا هيتابع اللاعب وهيروح يضغط عليه، يقطع الكرة، ثم يعمل ايه؟ دوران نحو مرمى الخصم، وصل بالكرة
ولقى هنا منطقه فيها زحمه فيها 7 لعيبه من إليتشي، فقرر يلعب عند كريم بنزيما وهو لاعب ذكي، ما لعبش هنا لرودريجو لان رودريجو كان هيبقى في موقف تسلل، فلعب لبنزيما، فبنزيما اصبح هنا في المساحه، فراح بنزيما اخذ وقته على الكره لحين هنا ما رودريجو قطع في المساحه عشان يكون خيار للتمرير، استقبل التمريره وسلمها بالكعب لبنزيما اللي على طول من لمسه واحده راح يسدد على يمين الحارس. وهنا بدايه الهدف الثالث في الدقيقه 89. متخيل بنزيما بيعمل ايه؟ راجع للربع الاول من ملعب ريال مدريد علشان الريال هنا بيتعرض لضغط ب5 لعيبه على 4، فبنزيما لما راح اصبحوا 5 ضد 5، فلما قرب من ألابا اصبحوا 2 ضد 1، فاصبح خيار للتمرير، طلب الكره مشي بيها ثم لعب هنا لتشاوميني، تشاوميني على طول اخذ الكره وانطلق وراح يلعب في المساحه عند رودريجو، هنا رودريجو بيهرب خلف الظهير ثم يعمل كره بينيه لاسينسيو علشان اسينسيو يسجل الهدف الثالث. تعال بقى نشوف معايا نقطه ضعف ريال مدريد والتعامل مع العرضيات، بدايه هنا من الكره الثابته، شايفين ميليتاو بيطلعها فين؟ في 3 لعيبه، الراجل هنا سدد الكره ولكن كانت فوق المرمى، هنا لعبه كره طوليه برضو خلف دفاع ريال مدريد، خلف مين؟ خلف ديفيد ألابا، هنا الراجل عمل منه العرضيه برضو راحت هناك والتغطيه سيئه، ثم بين المدافعين وبرضو الراجل هنا بين ميليتاو وروديجير، يعني كان يقدر يسجل هدف ولكن لعبها فوق المرمى، هنا برضو كرة عرضيه بينيه واتلعبت هنا خلف مين؟ خلف المساحه اللي عند ميليتاو وكارفخال علشان الخصم على طول يلعبها، ولكن الحقيقه لونين يعني عمل تصديات جيده جدا وهنا منع كرة هدف. هنا لعبه اخرى وركز كده الراجل ازاي هيهرب بين وسط ودفاع ريال مدريد، شايفين هنا الراجل هنا رقم 19 بيعمل ايه امام تشاوميني، سحب للخلف، اتسحب ما بين تشاوميني وتوني كروس ثم سحب تاني خلف تشاوميني، لو تركز كده هتلاقي في مساحه كبيره ما بين مين؟ ما بين روديجير وما بين ميليتاو، مفترض ميليتاو رايح يضغط على المهاجم يبقى روديجير يقرب ويرحل معاه مين؟ ديفيد ألابا، او انه يرجع تشاوميني بشكل جيد ويقفل المساحه، ده ما حصلش سواء من روديجير او من تشاوميني، فاتلعبت الكره خلف ميليتاو، شايفين في المساحه الراجل هنا كان يقدر يسجل هدف محقق ولكن الكره كانت فوق المدرجات. لكن الحقيقه بالرغم كل ده اهم شيء ان ريال مدريد في المباريات الكبيره في الاوقات الصعبه اللعيبه بتكون موجوده، يعني في مباريات الابطال شفنا الريال اداؤه كان عامل ازاي، في مباريات اتلتيكو مدريد في الدوري وضد برشلونه اللي هم اصعب فرق في الدوري الاسباني، ومهم جدا انك في مباريات الدوري تجمع نقط حتى لو انت مش افضل شيء على ارض الملعب، لكن المهم انك تفوز، وده اللي بيقدر يعمله الريال بالتحديد هذا الموسم. بكده اكون وصلت لختام الحلقه، في النهايه ما تنساش تدعمني باللايك، تشترك في القناه، تفعل جرس التنبيهات علشان يوصل لك كل جديد. كان معاكم احمد سيد من قناتكم تكتيكانو، دمتم في رعايه الله.